شبحية وسريعة وفتاكة، زهيدة الثمن وقادرة على تدمير أي هدف عسكري مهما كانت قوته. سرب واحد منها قادر على محو فرقة عسكرية بأكملها وجعلها أثرا بعد عين. قلبت الحرب الأوكرانية رأسا على عقب، وعجزت دفاعات الناتو عن ردعها. أنتجت سرا في إيران وصدرت إلى روسيا مؤخرا. فما هي هذه الدرون الدموية؟ ولماذا اعتمد عليها بوتين كليا في عمليته العسكرية؟ في هذا الفيديو عزيزي المشاهد نكشف لك تفاصيل وأسرار كاميكازي الإيرانية، أخطر أسلحة جيش بوتين ودورها في الحرب الأوكرانية. كاميكازي آراش 2. آراش 2 هي طائرة مسيرة انتحارية من الفئة كاميكازي المخصصة للاستخدام مرة واحدة. اعتمدت إيران على هذا النموذج قبل عدة سنوات، وخرجت من خطوط الإنتاج في سبتمبر أيلول من العام 2021، وهي مصممة خصيصا لمهاجمة تل أبيب وحيفا. تتميز آراش بشكلها المشابه إلى حد كبير في تصميمه الصواريخ المجنحة. أساسا هي تؤدي ذات المهمة التي تؤديها الصواريخ المجنحة، لكن بدقة أعلى. يبلغ طولها 2.8 متر وقطرها 60 سنتيمتر ووزنها نحو 220 كيلوغرام. يتم إطلاقها بواسطة قاعدة أرضية أو محمولة على عربة، ويتم دفعها بواسطة محركات صاروخية. الأول يعمل على دفع الطائرة في مرحلة الإطلاق، والثاني يواصل العمل بعد أقل من دقيقة عند توقف المحرك الأول. تبلغ سرعتها 280 كيلومترا في الساعة، ويصل مداها إلى نحو 2500 كيلومتر، ويمكنها التحليق على ارتفاعات منخفضة، وتستطيع الطائرة تغيير اتجاهها عدة مرات قبل إصابة الهدف. وهي الجيل الجديد من الصواريخ المجنحة من منظور إيراني، لكن بتكاليف أقل وبدقة أعلى في ضرب الأهداف، وبخصائص لا تتوفر في الصواريخ. وعلى الرغم من انخفاض سرعتها إلا أن حجمها الصغير نسبيا يعوض هذه النقطة ويجعل من ردعها أمرا صعبا للغاية. يتم تجهيز آراش بأنظمة مسح ضوئي للتصوير البصري والحراري لكشف وإصابة أنواع مختلفة من الأهداف، ويمكن للطائرة أيضا الكشف عن انبعاثات الرادار لتدمير أنظمة الدفاع الجوي. ومع كل هذه التجهيزات عزيزي المشاهد، فكلفة تصنيع الطائرة الواحد من طراز آراش لا تتجاوز أكثر من 10,000 دولار أمريكي، بينما تصل تكاليف إنتاج صاروخ بذات المواصفات إلى نحو 100,000 دولار. كيف تعمل كاميكازي آراش 2؟ تحمل مسيرة آراش 2 رأسا حربي خارق شديد الانفجار بوزن يصل إلى 180 كيلوغرام، وهي مزودة بكاميرا لنقل الفيديو إلى قاعدة التحكم. وللعلم فإن قاعدة التحكم تتيح تشغيل 8 طائرات في ذات الوقت. تم تزويد آراش بتقنية الذكاء الاصطناعي لتصبح قادرة على تمييز الأهداف من الأكثر خطورة وحتى الأقل، وتربط تقنية الذكاء بين كافة الطائرات التي تحلق في مهمة واحدة، وتعمل على توزيع البيانات والأهداف فيما بينها، وتستطيع العمل بشكل أوتوماتيكي دون تدخل طواقم التشغيل. يمكنها ضرب الأهداف البرية والبحرية على حد سواء، وأهم ما يميزها هو القدرة على التحكم بها إلى حين انفجارها. ولو أنها وصلت إلى عدة أهداف في معسكر ما يضم العديد من الأهداف، فإن المتحكم يستطيع تحديد أخطر هدف وضربه، وبمقدور المشغلين المنورة بها وإدخالها إلى حظائر الطائرات الرابضة على الأرض أو تفجيرها داخل نوافذ الأبنية، وحتى داخل الفتحات الصغيرة في خزانات الوقود الأرضية. ويمكنها دخول الأنفاق أو ضرب مفاصل الجسور. باختصار، لا مأمن من هذا السلاح حتى تحت الأرض. علاوة على قدراتها القتالية، فإن هذه الطائرة تعمل كطائرة تجسس واستطلاع، وتزود قيادة العمليات بالصور والفيديوهات بشكل لحظي، وبالنتيجة الحصول على المعلومات والبيانات الاستطلاعية بشكل أسرع من استخدام الأقمار الصناعية. كاميكازي شاهد 136.
هي طائرة انتحارية من إنتاج مؤسسة الفضاء الإيرانية، يبلغ وزن رأسها الحربي 38 كيلوغرام من المواد شديدة الانفجار، وبالإمكان الاستعاضة عن الرأس التقليدية برؤوس خارقة للدروع والتحصينات أو قنابل انشطارية أو مواد حارقة. تطير بسرعة 200 كيلومتر على ارتفاعات تتراوح بين 8 أمتار وحتى 4800 متر. يمكنها التحليق حتى 16 ساعة متواصلة ضمن نطاق تشغيل يصل إلى 2400 كيلومتر. وهناك يمكن القول إنها الطائرة الانتحارية الوحيدة حول العالم التي تصل إلى هذا المدى، باستثناء الطائرات التي تؤدي أغراضا أخرى يمكنها ضرب أي هدف بري، إنما يميزها هو القدرة على التحكم بها إلى حين انفجارها. ولو أنها وصلت إلى عدة أهداف في معسكر ما يضم العديد من الأهداف، فإن المتحكم يستطيع تحديد أخطر هدف وضربه، وبمقدور المشغلين المنورة بها وإدخالها إلى حظائر الطائرات الرابضة أو من نوافذ الأبنية وحتى داخل الفتحات الصغيرة في خزانات الوقود الأرضية ودخول الأنفاق أو ضرب مفاصل الجسور. باختصار، لا مأمن من هذا السلاح حتى تحت الأرض. أما الأهداف البرية فتعاني المسيرة الإيرانية من مسألة ضرب الأهداف المتحركة سواء البرية أو البحرية، لكنها فعالة ضد السفن ذات السرعة المتوسطة والسفن كبيرة الحجم، على وجه التحديد حاملات الطائرة والعائمات النفطية وحتى السفن الحربية كبيرة الحجم. هي الجيل الجديد من الصواريخ المجنحة، لكن بتكاليف أقل وبدقة أعلى في ضرب الأهداف وبخصائص لا تتوفر في الصواريخ. وعلى الرغم من انخفاض سرعتها، إلا أن مساحتها تعوض هذه النقطة وتجعل من ردعها أمرا بالغ الصعوبة. وقد لا تكون شاهد 136 إلا البداية، والأجيال القادمة منها ستكون أكثر شبحية وأسرع وبمدى أبعد. الهندسة والمواصفات العامة. تحمل المسيرة شاهد 136 شكلا هندسيا بسيطا للغاية، أشبه بمثلث متساوي الأضلاع، قاعدته للخلف، يتوسطها محرك للدفع، وجسم مركزي على طول الطائرة في مقدمته الرأس الحربي وكاميرا البث المباشر للمتحكم. يبلغ طولها 2.8 متر وعرضها 2.6 متر، وبوزن كلي يصل إلى 110 كيلوغرامات. تستخدم شاهد 136 محركا صغيرا من طراز MD 550 رباعي الأشواط، كالذي يستخدم في مولدات الكهرباء المنزلية أو الأدوات الزراعية كآلات جز العشب. ويتم ربط هذا المحرك بناقل سرعات بدائي عبر مسننات. يقوم المسنن الأكبر برفع دورات المسنن الأصغر بشكل توربيني إلى مروحة بلاستيكية صغيرة تعمل على رفع ضغط الهواء أسفل بدن الطائرة المغلق بالكامل. أما الهندسة التصميمية فبلا أي شك هي مستنسخة من شكل القاذفة الأمريكية الشهيرة ب2 سبيريت، زوايا حادة وسماكة، بدن ضئيل مما يقلل ارتداد موجات الرادار، إضافة لكتلتها الصغيرة. أساسا استخدام أي وسيلة دفاع جوي ضدها تعني نجاح مهمتها، فأقل صاروخ دفاع جوي يبلغ ثمنه 100 أضعاف ثمن هذه المسيرة. كيف تعمل كاميكازي شاهد 136؟ تستخدم شاهد 136 أنظمة الملاحة العالمية كنظام GPS ونظام جلانوس وجيليلو وغيرها، بينما تنقل الصورة وأوامر التحكم عبر محطة إشارة أرضية مشابهة لتلك المستخدمة في أنظمة الاتصالات الخليوية، لكن بترددات أعلى وموجات أطول. وعلى الرغم من بدائية هذه الطريقة، إلا أن التشويش بين المرسل والمستلم يعتبر شبه مستحيل، خصيصا إذا كانت المسافة بينهما أقل من 1000 كيلومتر. ويمكن لقاعدة التحكم التي يديرها طاقم مؤلف من 4 أفراد أن يتحكم في 24 طائرة في ذات التوقيت، وكل طائرة في مهمة مختلفة. دورها في الحرب الأوكرانية.
ذكرت وزارة الدفاع الأوكرانية أن وحداتها الاستخباراتية رصدت تشغيل القوات الروسية منجنيقات إطلاق المسيرة آراش-2 مطالبة الدول الغربية بالضغط على إيران للحد من عملية توريد الأسلحة القذرة إلى روسيا. واعتمدت روسيا خلال الأشهر الأخيرة إخفاء أي كتابة أو رموز على الذخائر التي تستخدمها في هجماتها منعا لثبوت تورطها بجرائم تنتهك حقوق الإنسان، خصيصا الذخائر التي تستخدمها في قصف المدن الأوكرانية المأهولة، مما يعيق عمل الفرق الحقوقية في إدانة روسيا قانونيا. يمثل استخدام أسراب من هذه الطائرات تحديا للدفاعات الجوية الأوكرانية، على الرغم من تقديم الدول الغربية وعودا بتعزيز دفاعات كييف بأنظمة يمكنها إسقاط الطائرات المسيرة، غير أن الكثير من هذه الأسلحة لم يصل بعد، وفي أحسن الأحوال قد يستغرق الأمر شهورا لوصولها، أي إن قواعد اللعبة ستتغير. شاهد الإيرانية تسقط مقاتلة أوكرانية. واحدة من الحوادث هي الأغرب في الحرب الأوكرانية، حيث نجحت مسيرة من طراز شاهد 136 إيرانية الصنع من إسقاط مقاتلة إيرانية من طراز ميغ 29 في منطقة فينيتسا، وكان قائد الطائرة محظوظا بما يكفي ليخرج منها وينجو بنفسه. وبهذه الحادثة تعتبر إيران هي الدولة الأولى التي تمكنت مسيراتها الغير مأهولة من إسقاط طائرة مقاتلة في معركة جوية. هذه الحادثة المحرجة للجيش الأوكراني تحدثت عنها أمينة جباروف النائبة الأولى لوزير خارجية أوكرانيا، وبررت سبب سقوط الطائرة الأوكرانية، وقالت أن الطيار الأوكراني فاضيم قائد المقاتلة ميغ 29 نجح في إسقاط 5 طائرات بدون طيار كاميكازي إيرانية وصاروخين في منطقة فينيتسا خلال الهجوم الروسي، لكنه تعرض لشظايا طائرة بدون طيار من نوع شاهد 136 وتسببت في إضرار لطائرته، وقام الطيار بإبعاد طائرته عن المناطق المأهولة بالسكان وتمكن من الخروج من الطائرة بالكرسي القاذف. وأنت عزيزي المشاهد، ما تقييمك لمسيرات آراش وشاهد الإيرانية؟ وبرأيك هل ستنجح أوكرانيا في ردعها بأسلحة الناتو؟